قلت لك قبل كده ابعد عن الترجمة الحرفية لأنها هتخلي شكلك وحش جدا باللغة الإنجليزية. وأنت برضه ما سمعتش الكلام. خلاص براحتك تعرف ترجم دي. لوس ليبس سينك شيبس، هتقول لي إن الشفايف اللي هي الغير مربوطة أو الشفايف الواسعة هتغرق السفن. هقول لك طبعا لا. تعال شوف المعنى بتاعها الأساسي عشان تكون فاهم يعني إيه. بقول لك لوس ليبس سينك شيبس اللي هي معناها لسانك حصانك إن صنته صانك. طيب تعال نشوف حاجة تانية. بيقول لك wrong and strong، هتقولي طبعا مخطئ وقوي، هقول لك طبعا خطأ. امال التعبير الصح بتاعها ايه او الترجمة الصحيحة بتاعتها ايه يا مستر؟ ما تيجي تقول لحد wrong and strong زي ما احنا بنقول بالبلدي او بنقول بالمصري كده، ضربني وبكى وسبقني واشتكى، فعشان كده هتقول له wrong and strong. wrong and strong. تمام. تعال نشوف حاجة تانية. لو جيت قلت لك don't make waves، هتقول لي معناها لا تصنع الأمواج، هقول لك طبعا برضو خطأ لأن دي ترجمة حرفية. طب معناها يا مستر؟ لو قلت لحد don't make waves اللي هي معناها لا تفتعل المشاكل أو لا تختلق المشاكل. عرفت بقى إن شكلك